السلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم من جديد في قناة مطبخ نواعم. وصفتنا اليوم تحلية بالكاسترد والجيلي، تحلية منعشة سهلة التحضير، أكيد غادي تعجبكم. لا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا من الاشتراك واللايك. دابا ندوزو للمقادير ديال الحليب. 2 كاسات، كندير 2 ملاعق سكر، ما عامرينش، كندير 3 ملاعق كاسترد، 1 2 3. دابا كنجيبو واحد ديالنا يدوي وغنخلط هاد النواشف في الحليب. البنات دابا نحطو في صحن التقديم. بسم الله. البنات انا خدينا كيس تاع الجيلي ديالنا، درنا فيه نص كاس تاع الماء سخون، من بعد درنا فيه نص كاس تاع الماء بارد وخلطنا. هذه هي التحلية ديالنا ولات على هذا القوام هذا. دابا نحطو فيها الجيل ديالنا. بسم الله، توكلنا على الله. البنات كملوا الزليف ديالنا. دابا كيجيو على هذا الشكل هذا. دابا ندخلهم الثلاجة ونرجع معاكم. البنات هذه هي المهلبيه ديالنا ديال الجيلي والكاسترد، كنتمناو تجربوها، راه كتجي زوينة. ولا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا من اللايكات، اشتركوا في القناة باش يوصلكم كل ما هو جديد، وبالصحه والراحة. مع السلامة.